واللي بيهم زماني مش زماني في ثواني، واللي ضحيت عشانهم ما ضحوش. مرحبا مرحبا مرحبا، كيفك ابو فشخه؟ حبيبي بطرس، يا حبيب حبيبي قلبي انت. الله يخليك. بطرس اذا بتريد حبيبي انت ما تعيط لابو فشخه، حبيبي انت. ليش خير شو في ابو فشخه؟ لك يا تقبرني يا حبيبي، ما بتفهم؟ اذا بتريد ما تعيط لابو فشخه، ما بتفهم؟ اذا بتريد ما تواخذني ابو فشخه. هي كيف بيسدوك انت يا بطرس؟ يا حبيبي يا تقبرني، ما بتفهم؟ ما تعيط لابو فشخه. والله انا بفهم يا ابو فشخه. ايه علينا كيف بيطفوا هيدا دخيل اجريك يا حبيبي، ما تعيط لابو فشخه اذا بتريد. يا حبيبي انا ما عم بفهم عليك، ليش بدك تطفيني يا ابو فشخه؟ يا خيي بعناه للاسم، بعناه، ما عادش فيي استعمله، هلا درت لك ما عادش فيي استعمله. شو بعته؟ لمين؟ لخالد الظاهر. وقبضت حقه كاش؟ بعته اياه ببلاش. ليه؟ ولك كيف بتبيعه اياه ببلاش؟ وعدني يصلي لي بالمبلغ. ولك شو عم تحكي انت؟